تشهد التحيات لله والصلوات والطيبات تشهد التحيات لله والصلوات والطيبات والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي السلام عليك أيها النبي كتنا أيها النبي ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين صالحين لا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تشهد التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين عباد الله عباد الله الصالحين عباد الله الصالحين صالحين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله